قال عليه الصلاة والسلام: والمدينة خير لهم لو كانوا يعلمون. ثم قال: والذي نفس محمد بيده لا يصبر على لأوائها وشدتها أحد، يعني المدينة. اللأواء صعوبة العيش والشدة، قال: لا يصبر على لأوائها وشدتها أحد إلا كنت له شهيدا وشفيعا يوم القيامة. والذي نفسي بيده إنها لتنفي أهلها كما ينفي الكير خبث الحديد. والذي نفس محمد بيده لا يخرج منها أحد راغبا عنها إلا أبدلها الله عز وجل خيرا منه. والحديث عند مسلم أيضا من رواية أبي هريرة وسعد قال: ولا يثبت أحد على لأوائها وجهدها إلا كنت له شفيعا أو شهيدا يوم القيامة. عند مسلم أيضا أن مولاة لابن عمر جاءت إليه تسلم عليه تودعه، فقالت: إني أردت الخروج يا أبا عبد الرحمن، اشتد علينا الزمان. إيش يعني؟ تعبت من العيش في المدينة، فجاءت تستأذن في الخروج، قالت: اشتد علينا الزمان. فقال: اقعدي يا لكاع، يعني يا حمقاء. قال: اقعدي يا لكاع، إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يصبر على لأوائها وشدتها أحد إلا كنت له شهيدا أو شفيعا يوم القيامة. فرأى أنه من الحمق أن يتنازل إنسان عن هذا الشرف من أجل أن يجد فسحة في العيش. ليس تحريما، لكنه إشارة إلى الفضل العظيم والغبن الذي يمكن أن يخسره العبد إذا لم يحسن النظر.